الفرنسي كان واضح جدا بالنسبة لي. كنت عارف جدا أنه بريطانيا جاية وأسبانيا جاية والبرتغال جاية وهلم جرة، يعني القارة الأوروبية قريبا ستكون جاهزة كلها مقرة بخطة الحكم الذاتي، الخطة المغربية التي هي أصلا قائمة. المشكلة أن المغرب مخرفن حتى أوروبا، يعني قاعد يقول لهم الحكم الذاتي، والحكم الذاتي أصلا قائم، هو قائم من يوم وجدت هذه الأقاليم الجنوبية، وهم حكم ذاتي بيحكموا أنفسهم بأنفسهم. الجميل في هذا الاعتراف أنه في سفير عمي تبو. هذا السفير يا أخوان الكرام أمانة يا أخي سبحان الله عنده الزهر كما يقول إخوان المغاربة، محظوظ. هذا سفير جزائري اسمه سعيد موسى، أنا أسميه عصا موسى. هذا الوزير التحفة أينما ذهب من دولة هو سفير جزائري، هو سفير تبون. أولا كان سفير تبون في إسبانيا، أول ما عمي تبون سير إسبانيا اعترفت إسبانيا بخطة الحكم الذاتي. قلنا يا هذا السفير التحفة، الله هذا المفروض هذا يمكن عميل للمخزن. يا عمي تبون شوفوا هذا السفير ديالكم خائن، السفير ديالكم هو سفير للجزائر، لكن يبدو والله أعلم أن المخزن برمجينه، الجماعة في المخزن عاملين له برمجة من هذاك السحر المغربي، سحروا بالسحر المغربي الجميل هذاك. شوفوا على حظ سبحان الله، هذا سعيد موسى أو عصا موسى السحرية راح إسبانيا، ودوه سفير للجزائر في إسبانيا، جلسنا شوية اعترفت إسبانيا بخطة الحكم الذاتي ومغربية الصحراء. يا ذا سعيد موسى سحبوه، سحبتها الجزائر، جلسنا ما أدري كم هكذا فترة هكذا، ودوه وين؟ فرنسا. قالوا يلا روح اشتغل لك سفير في فرنسا، اشتغل لك وكالة من دون بواب. راح فرنسا، جلسنا شوية فإذا بفرنسا تعترف. والله يا جماعة هذا السفير وراءه شيء، والمغاربة لابد للمغاربة أنهم يعني يشوفوا يكرموا هذا الرجال، هذا لابد أن تكرموه هكذا حبة طاجين ولا طنجية ولا بسطيلة ولا حاجة. سحبوه من فرنسا، هذا ما زال مسكين أكبر شخص مسحوب. هذا لو تدوروا مؤخرته بتلاقوا علامة هكذا من كثر السحوبة، من كثر ما سحبوه. أكبر سفير تم سحبه وإعادته وسحبه هذا مسكين دوخ بعمي تبو، دارت بها الدنيا كلها. قلت لكم ودوه إسبانيا، اعترفت إسبانيا بمغربية الصحراء. سحب عمي تبون وجلسها شوية، لما ارتاح شوية وداه سفير في فرنسا، اعترفت فرنسا. خلاه شوية، لما شوية وداها البرتغال، والآن البرتغال تعترف بمغربية الصحراء وهو سفير هناك. وحسان أنا من ناحية هذا السفير مسكين يا أخي، مسخوط بالنسبة لعمي تبون، قد أصبح مشؤوم الآن، يمكن ما عاد يصبح سفير نهائيا. الدولة التي يصبح سفير فيها تعترف، كلما أصبح سفيرا في مكان اعترفوا بالصحراء. وأنا أعتقد والله أعلم أنه سيسجن أو يعدم أو ربما يقيلوه أو يهمشوا، لأنه يبدو والله أعلم أنه في برمجة مغربية، أو أنه فاشل، يعني أنه فاشل. ماذا أنت بنوديك سفير تقعد لي سنة سنتين في السفارة هناك، وفي الأخير يجي ناصر بوريطة يقول بك طرق، يقول بك تدقع، يقول بك تضرب، وكل الدول التي أنت تصبح سفير فيها تسحب اعترافها بالبوليزاري وتعترف بمغربية الصحراء وتعترف بالحكم الذاتي. أنا يا إما أنه سفير فاشل تبوني متجوجع، يا إما أنه هذا عميل للمخزن مثلي، أنا وهو عملاء للمخزن. أنا وهذا اسمه سعيد موسى، عصا موسى السحرية التي أفادت المغرب أكثر من الجزائر. أنا والله لو تجي تشوفوا هذا الرجال أفاد المغرب فعلا أكثر من الجزائر، ما فاد الجزائر في شيء. وهكذا كل سفرائهم أغبياء ما كلخين، حالتهم حالة قسم بالله ما هم دارين بحاجة سفرائهم. فهذا مسكين الآن صابين عليه جام غضبهم وزعلانين منه وطفشانين منه، وقالوا يا إما أنه عميل للمخزن يا إما أنه فاشل.
إذن عمي تبون كيف يمتص هذه الصدمة البرتقالية؟ أنتم تعرفوا لما ناصر بوريطة ينجز شيء، عمليات السفر عند عمي تبون غير مبرمجة أحيانًا، يعني أحيانًا غير مبرمجة، ولذلك لا يستقبله أحد، لا يستقبله أحيانًا إلا محافظ المحافظة والّا العامل حق المطار والّا اللي يكون موجود. هو كلما عمي تبون تلقى ضربة على راسه يوجد تحرك، بمعناه يشتت أنظار الناس. الآن من أول أمس والناس يتحدثون عن الاعتراف البرتقالي، البرتقال، ناصر بوريطة مصور مع هذاك البرتقالي، البرتقال كيف يعمل؟ يقوم يخترع لك زيارة. أنا فاهم تبون، والله إني عايق بها يا جماعة، ولا هي مبرمجة ولا هي مجدولة ولا حاجة، ينتظر لما يشوف إن قد صدمة جديدة ستصدم المجتمع الجزائري والشارع الجزائري سيبقى مشغول بها وسيتحدث عنها مثل هذيك. مثل يوم ما جاء ماكرون المغرب، تذكروا عندما جاء ماكرون إلى المغرب عمي تبون طار مصر، ماش مجدولة ولا حاجة، فجأة قال لي لا يروح بعيد عشان ما يسمعش صدى الزيارة التي كانت تاريخية لماكرون اللعين إلى المغرب. ما تم مصر وسافر عمان، ويلا بعد وساطات من سلطان عمان انه يستقبله سلطان عمان، وقعد لك 3 ايام لا بينهم تعاون ولا بينهم اتفاقيات ولا بينهم شيء. الغرض كله انه يشغل الراي العام بزياراته وبطيرانه وبرحلاته التي عاده والله اعلم لا تاتي الا بحدث مغربي.